اليوم رحنا انا واختي للجبل، وبكل عائلة اكو نوعين، اني اتزلج على ال skis واختي تتزلج على السنو بورد. بعدين اخذنا التلفريك وصعدنا حرفيا الاعلى نقطة بالجبل. من هاي النقطة تقدرون تشوفون المدينة كاملة والجبل كامل. من وصلنا كان تقريبا الساعة 8 بالليل، فكان الطريق كلش ظلمة، وأنا وأختي تقريبا الوحيدات اللي قاعد نتزلج، بس كانوا حاطين كم ضوء هنا وهناك. نفس كل مغامرة ما تخلو من وقعات، هذه كانت حالتي تقريبا كل دقيقتين، لأن كان طريق طويل وصعب وهماتين كله powder. وراها اجتنا عاصفة ثلجية كلش قوية غيرت الأجواء تماما، صارت الأجواء خيالية على الجبل وكأنه احنا بحلم. لقينا بعدين نهر صغير واني وقفت بالحافة ولا كأنه اني مضحية بحياتي بهاي اللحظة. ورا ساعتين خلصنا تزلج ونزلنا، قعدنا ب coffee shop، اخذنا hot chocolate واستمتعنا بالثلج والاجواء.